أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يثبت الله الذين آمنوا بالقول ثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. صدق الله العظيم. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. صلى الله عليه وسلم. ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. جهنم يصلونها وبئس القرار. وبئس القرار. ربنا يفجرنا بالنفس.
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل صدق الله العظيم. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة الذين آمنوا يقيموا الصلاة يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع صدق الله العظيم. حاضر حاضر
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه خلال صدق الله العظيم. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من ثمرات رزقا لكم صدق الله العظيم. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم
وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر وسخر لكم الشمس والقمر دائبين صدق الله العظيم. وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من ثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار صدق الله العظيم. وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم وآتاكم من كل
ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها صدق الله العظيم. وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها وآتاكم من كل ما سألتموه يا عم والله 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 ما حد بيعرف يقول كده. بقول لك والله ما حد بيعرف يقول كده. عيب كده عيب كده. انا ما قلتش حاجه غلط. انا ما قلتش حاجه. هعمل ايه بس؟ صدق الله العظيم. والله يكرمك يا سيدي الله يكرمك. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن
الإنسان لظلوم كفار وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. آمين. قولوا آمين. على تكون ساعة الجاب استهون به. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا صدق الله العظيم. خلاص وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. مش كفاية. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند
صدق الله العظيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيم الصلاة ربنا ليقيم الصلاة ربنا ليقيم الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي وارزقهم من الثمرات وارزقهم من الثمرات وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن. ربنا ربنا إنك تعلم ما ربنا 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 إنك تعلم ما نخفي وما نعلن.
لا حول ولا قوة إلا بالله. خلاص وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء صدق الله العظيم. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نولد وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل ربنا وتقبل وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم. يتاليا آياته متبتلة، احفظ من القرآن دون تواني، فالحفظ ينجي حافظا من حرها، يأتي شفيعا من لظى النيران، ويقال فاقرأ وارتق رتل، إنما لك منزل فاصعد وكن بأمان. وهكذا أيها الإخوة المؤمنون، عشنا في رحاب هذه التلاوة القرآنية المباركة من سورة إبراهيم، تلاها علينا علم من أعلام التلاوة في مصر والعالم العربي والإسلامي، فضيلة الدكتور عبد الناصر حرك ملك المقامات ومحرك القلوب. أسأل الله أن يبارك فيه وأن يبارك في صوته